Partie اخرى. اذا تبع معايا مزيان. دائما عندي واحد l'application f de G dans G étoile un morphisme de groupe. Alors اذا كان عندي H un sous-groupe de G, H un sous-groupe de G, alors f de H, ça veut dire l'image de H, est un sous-groupe de G'. مزيان، عندي الخاصية الثانيه. اذا كان عندي H' est un sous-groupe de G'، هذا G'. طيب، donc إلا كان H' un sous-groupe de G', ça veut dire que f moins 1 de H', ça veut dire l'image réciproque de H', ça vaut un sous-groupe mais de G. Alors نمونطريو على الخاصية الاولى. غير باش نتفكروا، دابا حنا غادي نفترضوا، supposons، ها هو supposons، donc الخاصية الاولى، supposons que H, la partie H, c'est une partie de G, est un sous-groupe de G. نفترضوا بلي H un sous-groupe de G. مازال وخصنا نمونطريو بلي F de H un sous-groupe de G. Alors باش كنمونطريو un sous-groupe، غادي تكون خاصية déjà شفناها. Alors باش كنقولوا على H un sous-groupe de G، alors خصني نمونطري بلي H non vide. باش كنمونطري H non vide، خصني نمونطري بلي l'élément neutre appartient à H. من بعد نمونطري pour tout x y appartient à H carré, x étoile y appartient à H. Ça veut dire que H est une partie stable pour H, ou bien pour étoile. الشرط الثالث، pour tout x appartient à H، خصنا le symétrique ديالو حتى هو يكون كينتمي ل H. هذه الطريقة الاولى. كاين طريقه اخرى نقدر نخدم بها 3 ديال les conditions ونخدم غير بجوج من السطر. انا غادي نحاول في البرهان نخدم بهذه الثانية. Donc الخاصية الثانية نمونطري بلي H non vide ونمونطري pour tout x y appartient à H carré قلنا x étoile y moins 1 هي appartient à H. Donc مونطريت بهذه ولا مونطريت بهذه، donc يعني بانه un sous. انا غادي نختار deuxième méthode. Donc بغيت نمونطري f de H un sous-groupe. اذا اول حاجة خصني نمونطري بلي f de H non vide. Alors لاحظوا معايا مزيان، on a بما ان هذه un morphisme، on a يا قلنا f un morphisme de groupe, alors on a f de E égale E prime. ياك عاد مونطرينا قبيلة الخاصية الاولى، صافي. Alors نكتب هنا comme هاد E كينتمي ل H. علاش؟ لأن H un sous-groupe. Madame H un sous-groupe, ça veut dire l'élément neutre appartient à H. Comme E appartient à H, alors je m'en dis F de E فين كاين؟ إلا كان E كينتمي ل H، alors الصورة ديال E فين غادي تكون؟ غادي تكون في الصورة ديال H appartient à F de H. شكون هو F de E؟ C'est E prime. Alors, revient donc E prime appartient à F de H. Alors, شنو مونطرينا؟ مونطرينا باللي l'élément neutre كينتمي ل F de H. Ça veut dire بلي راه non vide. C'est-à-dire F de H non vide. Donc هذه مونطريت على يعني الشرط الاول. دابا غادي نمونطري الشرط الثاني، صافي. Donc لاحظوا معايا مزيان، غادي ناخذ deux éléments, soit le couple x y appartient à H carré، وخصني نمونطري بلي x étoile y، عفوا، ولا ندير soit واحد le couple كينتمي ل f de H، غادي نسمي y 1 y 2 appartient à f de H, f de H carré. صافي، مزيان. Alors بما ان y واحد كينتمي ل f de H وحتى y جوج كينتمي ل f de H، يستلزم مادام y واحد كينتمي ل f de H، ça veut dire qu'il existe كاين واحد l'élément سمي x واحد appartient à H tel que شكون هو y واحد؟ C'est l'image de x 1. هذا هو التعريف ديال l'image directe. Alors بما ان y واحد كينتمي لهاد المجموعه، بما ان كاين واحد العنصر x واحد كينتمي ل H بحيث y واحد هو الصورة ديال x واحد، y جوج كينتمي ل f de H، ça veut dire qu'il existe un élément x2 appartient à H tel que y2 égale f de x2. يلا دابا خصنا انطلقنا من الافتراض، خدينا. عنصرين من المجموعه اللي سميتها F de H، وخصني نمونطري x étoile y moins 1 appartient à H، هي يعني التعريف. Donc شنو خصني نمونطري انا؟ خصني نمونطري y1 étoile y2 moins 1 تا هو كينتمي ل H او F de H. Donc لاحظوا معايا مزيان، y واحد وغادي نكتب هنا y جوج moins 1، يعني symétrique. سميت la loi ما غاديش ندير étoile لحقاش y واحد y جوج راه كاين في المجموعه شابكين، donc T. Donc شنو كيساوي؟ شكون هو y واحد؟ C'est l'image de x 1، voilà l'image de x 1 T. شكون هو y جوج moins 1 ou bien y 2؟ Y 2, c'est l'image de x 2، donc f de x 2 وندير لها moins 1 égale f de x 1 T. شحال هي f de x moins؟ دابا عاد حسبنا، قلنا l'image ديال x moins 1 كتساوي l'image de x وهنا moins 1، عاد حسبناها دابا. Donc انا غير هنايا سميتو x 2، donc كتساوي هنا ندير x 2، donc هادي غادي نعوضها بهادي، صافي. Donc voilà، اذا هادي شنو كتساوي؟ كتساوي f de x 2 moins 1، صافي. Donc y واحد T y 2 moins 1 égale. Alors لاحظوا معايا مزيان، هادي شحال كتساوي؟ ياك f كي دايره؟ F un morphisme de groupe. Alors هادي شنو كيساوي f de x 1 T f de x 2 moins 1؟ راه هي f، ندير هنا القوس، شنو نكتب هنا؟ x 1 ندير étoile، كاينه ولا؟ Donc x 2 moins 1، صافي، اتفقنا. Alors لاحظوا معايا مزيان، وصلنا باللي هادي كتساوي. Alors شنو كنعرف على H؟ H est un sous-groupe. هاد x واحد فين كينتمي؟ H. شوف معايا مزيان، x واحد كينتمي ل H و x 2 حتى هو كينتمي ل H، voilà x 2 كينتمي ل H. Donc غادي نعاود نكتب x واحد كينتمي ل H. اذا كان x 2 كينتمي ل H، alors شنو غادي نقول بالنسبه le symétrique؟ مادام x كينتمي ل H، H un sous-groupe، alors حتى le symétrique ديالو كينتمي ل H. شنو هو le symétrique ديال x 2؟ C'est x 2 moins 1، حتى هو appartient à H. ايوا مادام x 1 كينتمي ل H و x 2 moins 1 كينتمي ل H، alors ال composée ديالو حتى هو كينتمي ل H. شوفوا التعريف، خذ اي عنصرين من H، ال composée ديالهم كينتمي ل H. Donc ال composée ديالهم، ça veut dire x 1 étoile x 2 moins 1، هذا كامل appartient à H. ها donc مونطرينا هذا كينتمي ل H. Donc هذا مادام كينتمي ل H، l'image ديالو، l'image ديال هذا f de x1 étoile x2 moins 1 فين غتنتمي؟ اذا كان هذا كينتمي H، donc l'image ديالو كتنتمي f de H. وشكون هو هذا؟ C'est y1، donc y1 T y2 moins 1 فين كينتمي هذا؟ F de H. احنا مونطرينا هذه. Donc انطلقنا من هذا الافتراض. فين هو الافتراض؟ خدينا عنصرين من المجموعه F de H ومونطرينا باللي هذه كتنتمي F de H، يعني مونطرينا هذه في الاول، مونطرينا هذه، من بعد مونطرينا هذه. انا غادي نحط هذه النتيجه، ها هي. دابا غادي ندير التعميم. Donc غنكتب التالي: pour tout y1، دابا غادي نعمل pour tout y1 y2 appartient à f de h carré، on a y1 étoile y2 moins 1 ça appartient à f de h. Alors تحقق الشرط الاول وتحقق الشرط الثاني اللي هو هذا كامل. Finalement شنو غادي نقولو؟ كتبو هنا، donc كتبو، خلينا، donc f de h est un sous-groupe ديال من؟ Sous-groupe de G prime T. وهكا كنكون استطعت نمونطري على الخاصيه الاولى اللي هي اذا كان H un sous-groupe ديال G، donc f de H un sous-groupe de G prime.